ببرنامج حكيم الأنف والأذن مع الدكتور هشام إبراهيم، دكتوراه واستشاري الأنف والأذن. حكيم الأنف والأذن. ازاي الام الشاطره تحافظ على ودان ابنها وطفلها؟ الحقيقه مش لازم الام تستنى لغايه ما اللوز واللحميه يعملوا مشاكل في الودن، سواء كان رشح او عطس او انفلونزا، وخاصه ان احنا في فصل الشتاء ومشاكل الشتاء كتير جدا مع الاطفال الصغيرين. مش لازم يا جماعه نستنى لغايه ما يحصل مشكله في الودن، صديد والم ووجع وبعد كده نجري نروح لدكتور الانف والاذن. كمان مش لازم نستنى لغايه ما يبقى في ريحه وحشه في ودنه، لغايه ما نستنى لغايه ما يبقى في هرش، لغايه ما يبقى في صديد، لغايه ما يبقى في قله سمع، حاجات كتير جدا جدا جدا. الحقيقه النهارده معانا ام شاطره جدا جدا جدا. الام دي ما استنتش اول ما بنتها ابتدت تشتكي، اشتكت بايه؟ عملنا ايه؟ وشفنا ايه؟ مفاجاه ظريفة جدا جدا جدا. نشوف الفيديو ونرجع لكم مرة تاني. سلامة. الله يسلمك. مالها سلمى؟ سلمى بتشتكي يا دكتور ان ودانها من فترة كده بتاكلها. فترة قد ايه؟ بقالها يجي 3-4 اسابيع كده. شهر بتاكلها. ايه تاني؟ وبسيط يعني السمع اخباره ايه؟ السمع اخباره ايه؟ بسيط خالص كده. كان في وجع؟ هي قالت ان عندها وجع ولا حاجة في ودانها؟ وجع بسيط. كويس. هل الكلام ده كله يخليكي تجيبيها؟ يعني هو ده سؤال مهم، يعني ايه اللي يخليكي تجيبيها في حاجة زي كده؟ لا ايوه يا دكتور، بقالها 3 اسابيع بتقول حاجة بتاكلني، فانا خفت ان يكون في حاجة في ودانها. حاضر، نشوفها حالا ونغسل ودنها وتشوف هنطلع منها ايه. ايوه شاطر. ايه اللي نازل؟ ايوه ايه ده؟ خرزة. خرزة؟ اهي. يا خبر. ايوه. مش فاهمة ازاي؟ استرس. دي ايه ده؟ كانت بتلعب بيها ولا كانت ايه؟ كانت في ايديها؟ اكيد. صح؟ طبعا. حاجة صغيرة زي كده ما تستهونيش بيها طبعا، لان دي طبعا ممكن تعمل لها اكلات في ودانها جامد، تعمل لها مشاكل. ربنا يعزك يا دكتور هشام. لها التهاب طبعا جامد جوه جدا. الحقيقه انا بحيي الام دي جدا، بحيي الام دي جدا جدا. ليه؟ لان هي الحقيقه ما لعبتش في ودان بنتها، لان في كتير جدا بيجي يقولوا لي بنتي دخلت مش عارف ايه في مناخيرها، او شفت حاجه في مناخيرها فجبت الملقاط، فجبت بنسه، فجبت مش عارف ايه وحاولت اطلعها. فالام دي الحقيقه انا بحييها شخصيا لان هي ما عملتش اي حاجه. وبعدين دي الحاجه الثانيه، اول ما شكت في ان بنتها عندها مشكله في الودن جابتها على طول. الموضوع كان سهل جدا. شفتوا حضراتكم عملنا ايه؟ كشفت وعملت غسيل. انا شفت طبعا جوه الودن حاجه لكن ما عرفتش الحقيقه ايه، لان الكلام ده فعلا كان زي ما بيقولوا لايف قدامكم. يعني فعلا غسلت لقيت ده قدامي، لدرجه ان انا نفسي ما كنتش عارف ايه ده. عرفت لما الام نفسها، لان هي عارفه بقى ايه الحاجات اللي في البيت وايه اللي البنت بتلعب بيه، وامبارح كانت بتلعب بايه ومن شهر كانت بتلعب بايه. اول ما شافتها قالت ده ستراس. ما اعرفش الحقيقه يعني ايه ستراس دي، لكن واضح ان هي ايه، حته خرزه او حاجه زي كده. نتفرج على الصور كده ونعلق برضو عليها. ادي طبعا حته الخرزه الصغيره او الحاجه بتتحط تقريبا في عقده او حاجه زي كده. الصوره اللي بعديها مش باينه، لا يعني يا ريت نكبر الصوره شويه او نصغرها كده. اهي ايوه، هي يعني هي تقريبا نفس الصوره. انا عايز اقول ايه الحقيقه؟ انا عايز اقول لازم تاخدي بالك. نرجع بقى مره تاني. انا عايز اقول ان حضرتك لازم تاخدي بالك كويس قوي من بنتك. لازم تاخدي بالك كويس قوي من بتلعب في ايه، بتعمل ايه، يعني كل الكلام دون لازم تاخدي بالك منه كويس جدا جدا جدا. وكمان الام لازم تبقى عارفه ان لو في اي مشكله في الودن تبقى ملاحظه السمع قل، في هرش، في ريحه وحشه، في مشاكل في الودن. طيب امثله كتيره جدا الحقيقه بنشوفها في الودن. انا جبت لكم قبل كده مشاكل في الانف وكانت حاطه فوله. تخيلوا فوله جوه مناخيرها. وهجيب لكم حاجات كتير جدا، اللي هيتابعنا هيشوف حاجات ما شافهاش، هيشوف العجب. ممكن تحط في ودانها، ممكن تحط استيكه في ودانها
ممكن تحط اي حاجه البنت بتلعب بيها، قلم رصاص. في برنامج حكيم الأنف والأذن مع الدكتور هشام إبراهيم، دكتوراه واستشاري الأنف والأذن. حكيم الأنف والأذن